Bonjour، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. اليوم حنتعرف على الرقم 1. هيدا هو الرقم 1. 1 كلكن أكيد تذكرتوه. وهلأ نحن بأشياء موجودة عنا بقلب البيت. هلأ معنا هون جزرة وحدة، معنا موزة وحدة، معنا خيارة وحدة، ومعنا حامضة وحدة. 1 1 1 1. وهلأ نحن وياكن حنتعلم كيف بدنا نكتب الرقم 1 بأشياء كتير عنا موجودة بقلب البيت، البرغل والسكر. هلأ حنكتب الرقم 1 بالسكر. نطلع خط مائل، ننزل خط عمودي، خط مائل، ننزل خط عمودي. كمان حنكتب الرقم 1 بالبرغل. نطلع خط مائل، ننزل خط عمودي، خط مائل، وبننزل خط عمودي.